خربتوا الهوس على مسؤوليتكم. يلا هذا. لا خرب. ها دولة عصابات ودولة استهتار. عافية ابو كرار. ويسمونها النوب شيعية. افصل بالموضوع الواقع لا شيء فيه. برا اسم التشيع يا سياسيين، منكم يا احزاب الاسلامية، كلكم دون عدكم والعمايم حوش، ما بيكم شريف الأمة علوية. طبعا والكلام موجه ومخصوص للراعي العمامة البرلمانية. السياسي جابتن امريكا واسرائيل، سويتوا مناضل يا حرامية، قسمتوا البلد تقسيم ثلث اصناف، وزعتوا حصص باسم الولائيه، تملكتوا ملك للخلفاكم صار، واحنا اهل الملك صبحنا نزليه. اذا هذا العدل لكفر وصير ابليس، والبس من صليب اهل المسيحية. واذا هذا الحكم ينتسب للكرار، ذم دينك كذب والدعوة وضعية. لكن لا ولا كلا محال يكون نموذج عن علي يصيرون بعثيه. ها انا انسبهم الك يا مسجل التاريخ، هذول من التتر وجذور نازية. ها ودعوا لي فرق الغايم، ها ودعوا لي فرق، بل كان يلحق تال الرمام، ادعوا لي فرق الغايم، بل كان يلحق.